السلام عليكم. اولا عزائي الخالص لضحايا الزلزال اللي وقع البارح، الله يرحم اللي مات والله يفرجها على اللي بقى حي وتوفى له شي حد من عائلته او مشات ليه دارو او تاذى في صحته، الله يجعلها مغفره للذنوب. ثانيا علاش درت هذا الفيديو؟ لحقاش باش تعرف تتعامل مع واحد الحاجه تيخصك تفهمها، وباش تفهمها تيخصك تعرف كيفاش تتخدم. والماط هو الديكودور اللي حطوا لنا سيدي ربي باش نفكوا الشفره ديال هذا العالم الغامض، ابتداء من حركات الذره الى دوران المجرات في المدارات ديالها. علاش تيخصك تتفرج في هذا الفيديو؟ هذا الفيديو مهم بزاف باش تعرفوا علاش كتقراو الماط بدايه ديال الليسي وانت طالع، وما تبقاش تحس بالعبثيه ديال داكشي اللي تتقرا. فاي حاجه في الماط عندها تطبيق على ارض الواقع وتقدر تنقذ به ارواح او تنفع به البشريه باذن الله تعالى الا تخصصتي في هذا الشيء. في هذا الفيديو غنهضر بالزربه على المعادله الموجيه ليكواسيون دي زوند، واللي تعتبر الحمض النووي ديال النشاط الزلزالي، ومن بعد غنعرفك على الماط اللي مورا المقياس ديال ريختر اللي تضل تسمع به ليل ونهار، واللي هو بحال مكبر الصوت اللي تيخلينا نسمعوا الهضره ديال الارض. ومن بعد غندوزو للطريقه التقريبيه كيفاش العلماء تيحاولوا يتنبؤوا بالزلازل واخا مازال ما وصلوش لشي معادله قاره، واخيرا كيفاش نقدروا نحللوا التفاصيل الدقيقه ديال الزلازل باستخدام تحويل فوريه ترانسفورماسيون دو فوريه. نبداو على بركه الله تعالى. بسم الله. اول حاجه تبدا بها وانت تتقلب على الماط اللي كاين مورا الزلازل هي المعادله الموجيه ليكواسيون دي زوند. علاش؟ لحقاش الموجات الزلزاليه هي اللي تتخلي الزلزال يكون زلزال. الفهم ديال هذه المعادله والتعمق فيها تيعاوننا على اننا نصمموا ونبنيو ابنيه مضاده للزلازل اللي ما تطيحش، وفي نفس الوقت تتعاوننا على معرفه كيفاش حسوا الناس بالزلزال من البلايص المختلفه اللي هم فيها. المعادله الموجيه دايره بحال واحد الدليل للموجات الزلزاليه، وخصوصا هذيك اللي تتكون من بعد الزلزله الاولى واللي تتسمى الموجات الارتداديه. شفتي بحال الا تتلوح الحجره في واحد البركه ديال الماء، وتماما بحال هكاك. المعادله دايره بحال هكا، ما تدخلاش غنفكوها بارتيه ببارتيه. هذا الرمز تيتسمى الاشتقاق الجزئي، وهو باختصار الا عندك واحد الداله بجوج مجاهيل، يعني ماشي غير اف لاكس ولكن اف لاكس و ايكغيك، وبغيتي تشتقها، فهنايا تتشتق الداله اما بالنسبه لاكس او بالنسبه لايكغيك. الا اشتقيتي بالنسبه لاكس فانت تعتبر ايكغيك بحال شي عدد ثابت، والا كان بوحديته تيكون الاشتقاق ديالو هو زيرو تماما بحال شي عدد ثابت. والا اشتقيتي بالنسبه لايكغيك فانت تعتبر اكس بحال شي عدد ثابت، وايضا الا كان بوحديته غيكون الاشتقاق ديالو هو زيرو. داكشي علاش تنسميو هاد العمليه بالاشتقاق الجزئي وتنرمزوا لها بدلتا، واللي هي التصغير ديال دي لا ديريفاسيون. هذيك اوكاري اللي كاينه الفوق والتحت تتعني اننا تنشتقوا الداله اي جوج مرات بالنسبه للمتغير دي. المهم هاد البارتيه في الاساس هي بحال الا تتسول كيفاش تيتغير الارتفاع ديال الموجه الزلزاليه مع مرور الوقت. هاد السي هي السرعه ديال الموجه مرفوعه اوكاري، وهي تتقول لنا السرعه اللي تتنتقل بها الموجه الزلزاليه تحت الارض، يعني تتسافر سي مره اسرع. واخيرا هاد البارتيه دايره بحال هذيك الاولى، غير الفرق هنايا هو اننا شقينا الداله جوج مرات، ولكن هاد المره بالنسبه للمتغير اكس. هاد البارتيه تتقول لنا على الارتفاع ديال الموجه في مناطق مختلفه على الارض. منين فكينا هاد المعادله شنو تتقول لنا اولا شنو باغا تقول لنا؟ ببساطه هاد المعادله تتقول لك بناء على شكل الموجه والسرعه ديالها ها شنو غيوقع من بعد. تخيل هاد المعادله بحال الجي بي اس. الجي بي اس تيتوقع الوقت اللي انت غتوصل فيه للوجهه ديالك بناء على السرعه اللي انت غادي بها والمسافه اللي غتقطع. وهاد المعادله هي تتعاون علماء الزلازل باش انهم يتوقعوا كيفاش تتحرك الموجات الزلزاليه بناء على السرعه ديال الموجه والشكل ديالها. علاش هاد المعادله مهمه؟ تخيل انك تعيش في منطقه معرضه للزلازل، الا قدروا علماء الزلازل انهم يستخدموا هذه المعادله للتنبؤ بكيفاش كتحرك الموجات الزلزاليه، فيقدروا المهندسين يصمموا ويقادوا ديور وبنايات اللي مقاومه للزلازل. بحال الا انت راك عارف ان العاصفه راها جايه وتتنوض بالزربه تسد الشراجم، يعني تستبق الاحداث. الدراري اللي تيقراو تقدروا تسولوا راسكم وانا مالي من هذا الشيء، ولكن راه فهم الاساسيات بحال معادله الموجه هذه راه غيعاونك تفهم فعليا العالم اللي داير بك. وشكون عارف يقدر هذا الشيء يلهمك باش تكون عالم زلازل يتوقع حدوثها وينقذ أرواح الناس إن شاء الله تعالى. قال إن مركز الزلزال يقع في إقليم الحوز جنوب غرب مراكش، وبحسب المعهد الوطني فإن قوة الزلزال بلغت 7 درجات وعشري الدرجة على مقياس ريختر.
شنو تيعني هذا الرقم وعلاش زلزال بقوة 7 على مقياس ريختر أقوى ب10 المرات من زلزال بقوة 6؟ أجي نكتشفوا علاش تعتبر مقياس ريختر مهم بزاف. أولا هذا المقياس اللي اخترعه عالم الزلازل الأمريكاني تشارلز فرانسيس ريختر هو طريقة باش تتحسب القوة ديال الزلازل. هذا المقياس تيوفر لنا واحد اللغة عالمية لمناقشة وفهم قوة الزلازل. تقدر تعتبره بحال داك المقياس اللي تعبروا به دقات القلب. الصيغة اللي استعملها ريختر في الكتاب ديالو Elementary Seismology كانت هي هذه، بحيث ان ام هي مقدار او مستوى حجم الزلزال، المانيتيود وهي اللي تنقلبوا عليها داك الرقم اللي كيطلع لك دائما في الاخبار. هي السعه ديال الموجه، لومبليتيود يعني هي الارتفاع ديال الموجات اللي تكرياو بالزلزال. كل ما كانت الموجه طويله كل ما زادت الطاقه اللي تتحتوي عليها. تي هي الفتره ديال الموجه، لا بيريود يعني الوقت اللي تتخذ موجه واحده باش تعبر واحد النقطه معينه على الارض. واخيرا اللوغاريتم ذو الاساس 10 لوغ دو باز 10 واللي هو تيعاوننا بزاف باش نتعاملوا مع الارقام الكبار بزاف او الصغيره بزاف بسهوله. لحقاش الا عندك اللوغ ديال شي عدد كبير مثلا اللوغ دو الاساس 10 ديال المليون غيعطيك هو 6 وبالتالي تيعطينا واحد السلم اللي نقدروا نقراوه واخا الاعداد كبيره بزاف. دابا علاش هاد الفورمولا ديال سلم ريختر هي لوغاريتميه وماشي خطيه؟ لحقاش الا كانت خطيه فباش تمشي من 1 ل2 ل3 تيخصك تبقى تزيد بنفس المقدار كل مره. يعني زلزال بقوه 7 غيكون اقوى غير مره واحده من زلزال بقوه 6، ولكن هادشي ماشي هو الواقع اللي على الارض. فعلى مقياس ريختر انت من تزيد من سلم 6 الى سلم 7 فهذا يعني ان الزلزال اللي بقوه 7 راه اقوى تقريبا ب10 مرات من الزلزال اللي بقوه 6. هادشي علاش اللوغاريتم تيعاوننا. الا فهمتي مقياس ريختر فانت غتولي قادر على انك تقيم مدى خطوره الزلزال. فالزلزال اللي بقوه 4 يقدر يحرك الطباصل اللي في الكوزينه، ولكن زلزال بقوه 7 يقدر يريب الدار كلها ليك. والحمد لله ان الزلزال اللي ضرب المغرب ما جاش في منطقه حضاريه كبيره بحال مراكش ولا اكادير. لحقاش شوف غير دابا ضرب في منطقه قرويه وشحال ديال الضحايا ماتوا، اكثر من 1100 لحد الساعه. اما كون ضرب في منطقه حضاريه كبيره كون راه عشرات الالاف ماتوا والملايين تشردوا. الله يحفظنا. واش نقدروا نتنبؤوا بامتى تقدر توقع الزلازل؟ كلنا تيجينا هذا السؤال في راسنا، لحقاش الا كنا نقدروا فبامكاننا اننا نتجنبوا بزاف ديال المصائب اللي تقدر توقع. شنو تيقول الماط في هذا الشيء؟ علماء الزلازل تيخدموا واحد الحاجه سميتها توزيع بواسون، لوا دو بواسون، اللي تيحاولوا يقدروا امتى شي زلزال يقدر يوقع. الصيغه ديال توزيع بواسون دايره بحال هكا، معقده ياك؟ ما تخافش. بي ديال إكس لامدا تخبرنا باحتمال حدوث عدد إكس من الأحداث في واحد الإطار زمني معين، واللي هو في هذه الحالة احتمال حدوث عدد إكس من الزلازل في واحد الإطار زمني. لامدا هي متوسط معدل الأحداث. بحال دابا بالنسبة للزلازل المتوسط هو عدد المرات اللي تتوقع فيها الزلازل في شي بلاصة خلال واحد الفترة، بحال عام أو 10 سنين أو قرن. إكس فاكتوريال هي عملية حسابية. إلا عندك 3 فاكتوريال فهذا كيساوي 3 في 2 في 1. أي عدد فاكتوريال تتبقى تهز داك العدد وتضربه في العدد اللي قبل منه وانت غادي تضرب حتى توصل لواحد. اخيرا واللي هي ثابته في الرياضيات تتساوي تقريبا 2.718، وهذا العدد كاين في كل مكان في الطبيعه، ابتداء من النمو السكاني ومرورا الى التحلل الاشعاعي وزيد وزيد وزيد. ببساطه هذه الصيغه تتعاون علماء الزلازل باش انهم يتنبؤوا بحدوث زلازل في المستقبل استنادا الى نشاط الزلازل في الماضي. تخيل الامر بحال هذوك اللي تيديروا التوقع ديال الطقس، تيهزوا البيانات ديال الطقس ديال الاعوام اللي فاتوا باش يحاولوا يخمنوا واش النهار الفلاني في الشهر الجاي مثلا غتصب فيه الشتاء ولا لا. وبالمثل تيستخدموا علماء الزلازل بيانات الزلازل السابقه باش يتوقعوا حدوث الزلازل في المستقبل. المشكل هو ان هذا التوزيع بواسون ما يمكنش يتوقع اليوم والوقت الدقيقين اللي يقدر يوقع فيهم الزلزال. هذا الشيء مازال خارج امكانيه البشر، ولكن تيعطيك واحد الرؤيه من الفوق تقريبيه. الى علماء الزلازل عرفوا انه يقدر من لهنا 10 سنين يوقع واحد الزلزال كبير في واحد البلاصه، فالدوله المعنيه غتحاول تجنب تبني في النواحي ديال ديك البلاصه، وغيكونوا على استعداد اكبر وغيقوموا بحملات توعيه اكثر. وبالنسبه للناس اللي تيقراو انت تتشوف فين اللوغاريتم والاكسبونونسيال والاحتمالات مهمين بزاف، لحقاش تيخلينا نفهموا شحال ديال الظواهر الطبيعيه اللي دايرين بينا واللي نقدروا نفيدوا بهم الامه ان شاء الله تعالى. وصلنا دابا لاخر قطعه من الاحجيه ديالنا،
وأصعبها على الإطلاق تحويل فوريه أو ترانسفورماسيون دو فوريه. هذا التحويل تيخليك تولي بحال المحقق كونان ولكن في الزلازل. كيفاش؟ الزلزال ماشي شي حاجة بسيطة. ملي تيوقع الزلزال في واحد البؤرة تخيل شحال ديال الاهتزازات المعقدة اللي تتحرك الأرض للفوق وللتحت وللقدام واللور، حرفيا معقدة بزاف. وهنا تيجي دور المحقق ترانسفورماسيون دو فوريه، لحقاش تيهز كاع هاد الفوضى وتيقسمها لقطع فردية اللي نقدروا نفهموها، بحال الا تتفك شي لغز متشابك باش تشوف كل قطعة بوضوح. معادلة التحويل ديال فوريه معقدة شي شوية، معقدة بزاف، ولكن صبروا معايا واجي نفككوها وحده بوحده. افليكا هو الجواب اللي تنحاولوا نوصلوا ليه. تما كاين المكونات ديال التردد لا فريكونس واللي هما القطع الفرديه ديال اللغز المحير. اف لي اكس هي الاشاره الاصليه المعقده اللي تتوصلنا من الزلزال وهي اللغز كامل. هاد البارتيه تتخلينا نشوفو في كل تردد على حده، يعني كل قطعه فرديه تنشوفوها بوحديتها منعزله على باقي القطع. واخيرا هذا التكامل واللي ببساطه يعني اننا تنجمعوا جميع القطع الصغيره باش نحصلوا على الصوره كامله. المعادله ببساطه تتقول لك الا عطيتيني هاد الاشاره المعقده اف لي اكس فنقدر نفككها الى لبنات يا جورات او قطع فرديه اللي هما افليكا. تخيل الامر بحال الا عطيتك شي جمله ونطي انت وقسمتيها لكلمات فرديه باش تحاول تفهمها كلمه كلمه. فتماما هذا الشيء اللي تيديروا تحويل فوريه، تيفكك الموجات الزلزاليه المعقده الى مكونات بسيطه. تحديد هذه المكونات تيعاون العلماء انهم يفهموا نوع الزلزال اللي وقع، العمق ديالو، ونوع الاضرار اللي يقدر يكون تسبب فيها. داير بحال علم الجنايات ولكن للزلازل. وهذه المعلومات تقدر تكون بالغه الاهميه للاستجابه السريعه والتخطيط المستقبلي. تحويل فوريه هذا تيقراوه الناس من بعد الباك وتيعاون بزاف الا بغيتي تكون مهندس او عالم او حتى محلل بيانات داتا اناليست، لحقاش دائما تيخصك تفكك المشكله الكبيره الى اجزاء ابسط، وهو مهاره اللي غتخدمها حياتك كامله سواء كنتي كتعامل مع الزلازل او الموجات الصوتيه او الفينونس. أسأل الله العظيم أن يرحم موتانا وموتى المسلمين أجمعين. وإذا أعجبتك الحلقة فشاركها كي ينتشر الوعي حول العلم والرياضيات وأهميته في حياتنا اليومية وحياتنا العملية، وكيف يمكننا إنقاذ الأرواح به بدلا من متابعة التفاهات والحماقات وتضييع الأوقات. فالرياضيات ليست مجرد أرقام ومعادلات، بل لغة عالمية نستخدمها لفهم العالم من حولنا. ليس بالضرورة أن تكون عبقريا في الرياضيات لتفهم كيف يمكنها أن تساعدنا على حل مشكلات العالم الحقيقي. وسواء كنت تخطط أن تكمل في العلوم، التكنولوجيا، الهندسة أو حتى الفنون والعلوم الاجتماعية، يمكن أن تمنحك الرياضيات القدرة على فهم العالم والمساهمة فيه بشكل أفضل. قبل الختام أود أن أذكر الجميع أن المفاهيم الرياضياتية التي ناقشناها ما هي إلا أدوات، ومثل أي أداة فإنها أكثر فائدة في يد من يفهم ويحترم إمكاناتها. لذا سواء كنت مبتدئا في المدرسة الثانوية أو متقدما في مسيرتك المهنية، ليس متأخرا أبدا أن تبدأ بالتعلم. فمن يعلم، قد تكون أنت من سيقدم على اكتشاف كبير تنفع به الأمة الإسلامية والبشرية جمعاء. هذا كل ما في الأمر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.